الكتيبة جاي خلي يتنفس حيموت. تلزم وياي الزم. اسمه يا اخي يا خوفه. حمد الشاعر مفتوح خير وهذا الدوم بالكرة. نرجع من جديد ويا تجربة الأكلات الغريبة الجزء السادس. اليوم جبت الترند مال اندونيسيا، جاب علي كيكي وراح ابيعه فلس ونص وراح اجربه ساهر ولا حميد. لعمو حميد اغرب شعرية باندونيسيا، انت وملالي وحج ساهر. وهاي الشعرية القابلة للاكل واهم شيء طعمها غريب. لازم ينباع ب 3000 هذا. هاي الشعرية المقرمشة حاصلة على افضل منتج بالعالم ب 2024، اندونيسية المنشأ. ترجع يا عيني. وهاي العلامة مال افضل منتج بالعالم. وبيش راح ابيعه؟ باندونيسيا ينباع القطعة ب 150 روبيه، بس علي كيك وين يصرف هذا الحكي؟ الشريط ب 10 قطع ب 2000 دينار، وسعر القطعة بربع دينار، صحي للاطفال والقرمشه مالته خيالية، وطعم التوابل يضرب بالراس، والكميه خير من الله، تزيد يا ابو جلده.